ما كان تكتب SMS الفيصل الصغير، شو تقولوا فيه؟ رجعنا، شو نقول له؟ نقول له توحشتك بزاف حبيبي، très bientôt ان شاء الله نتقابلوا ونعملوا la musique المزيانه اللي محضرينها، وان شاء الله تفتح الحدود ونتلاقاو في les concerts نتاعنا راني نحبك ونحب تزاير. À très bientôt.